او الاخوان تلقينا واحد الخبر ديال الموبل على قدو كيتحرق حاليا حدا درب غلف، في درب غلف نيت حدا الجوطيه ديال درب غلف، راه هي لهيه في كازا الدار البيضاء. حنا يلا غادي نشوفوا شنو واقع تما الاخوان. حاليا الاخوان كما كتشوفوا معايا درب غلف كيحترق من الداخل بالدار البيضاء. الجوطيه ديال درب غلف ومن لا يعرف، هذه هي الجوطيه كما كتشوفوا، هذه هي الجوطيه كتحترق من الداخل ديالها. لا اله الا الله وصافي. شوفوا معايا الكم الهائل ديال الناس اللي حاضره هنايا، راهي كتحترق من الداخل ديالها الجوطيه ديال درب غلف ومن لا يعرفها. في هذه الاثناء الله يحضر السلامة وصافي، والله العظيم الله يحضر السلامه. شوف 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 شوف، الله يحضر السلامة وصافي. شوف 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 الجوطيه ديال درب غلف في هذه الاثناء كتحترق. الله يحضر السلامه، الله يحضر السلامة يا رب العالمين. بصراحة هادشي صعيب شويه، الناس كتحترق لهم دابا الممتلكات ديالهم، الحوانت ديالهم، السلعة ديالهم. هادشي بصراحة كيضر في القلب والله العظيم. هادشي من درب غلف الدار البيضاء، من الجوطيه ديال درب غلف الغنية على التعريف. الله يحضر السلامة والله يكون في العون ديال رجال الشرطة ورجال الوقاية المدنيه، والله يحضر السلامه. يعني الناس اللي كاينين تما ربما كيتواجدوا في وسط الجوطيه. الله يحضر السلامة وصافي. من زاوية اخرى الجوطيه ديال درب غلف الاخوان في هذه اللحظات تحترق. الله يحضر السلامه. مرحبا، كما كتشوفوا معنا الاخوان، يعني البلاصة راه مطوقه يعني برجال الشرطة ورجال الوقاية المدنية. شوفوا معايا رجال الوقاية المدنية فين داخلين، اللهم بارك، الله ينصرهم. الاخوان يعني كيتساعدوا ان باش يطفيو هذا الحريق هذا. شوف الحريق تبارك الله راه بزاف هذا الشيء هذا. لا اله الا درب الله. غلف، درب غلف. فين؟ درب درب غلف، الجوطيه ديال درب غلف الاخوان. الشمس دابا كتجي من مورا. شوفوا الاخوان يعني vraiment بزاف هذا الشيء هذا. الله يحضر السلامة وصافي. الشمس كتجي من مورا الدخان وكدير لنا لا لا. اللهم بارك. تحية رجال الوقاية المدنية، تحية رجال الوقاية المدنية في هذه الاثناء الاخوان، اللهم بارك. تدخلات يعني باش يقوموا باطفاء ديال هذا الحريق هذا. الله يبارك. اضطرينا اننا نمشيو في هذه الاثناء هذه. الحمد لله ان الحريق بدا كيطيح شوية. هذه هي الجوطيه ديال درب غلف الاخوان، كما كتشوفوا كما كتعرفوا كاملين الجوطيه ديال درب غلف كازابلانكا ومن لا يعرفها. يبقاو فينا غير هذوك الناس صراحة اللي مشات لهم السلعة ديالهم. اما رجال الوقاية المدنية تبارك الله فدايرين الخدمة ديالهم، هما والامن الوطني. تحية للشرطة صراحة دغيا طوقوا هذا المكان هذا ودغيا قاموا يعني بهذا الحريق هذا باش يحيدوه. اللهم بارك. يعني تحية لهاد الرجال صراحة اللي كيسهروا على هاد الخدمة الوطنية صراحه، تحياتي لهم. شفناكم على خير الاخوان.